السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم مادلين او كاب كيك اللي كيجي ناجح 100%. كيجيو زوينين بزاف. اول حاجة غادي نحتاجو المول ديال الكاب كيك وهاد الكويغطات ديال الكاب كيك حتى هما، وغادي نحتاجو خميرة الحلويات من فئة 7 غرام، ولا بحالي انا غادي ناخد ملعقة صغيرة. غادي نحتاجو شويه ديال القرقاع، ممكن تستغناو على القرقاع والشكلاط. غادي نحتاجو 3 البيضات، غادي نحتاجو الفانيلا اما السائله ولا سكر الفانيلا، كأس من الحليب، كأس من الزيت، وكأس من السكر، هادو بقياس كأس العنبه، وغادي تلقاو في صندوق الوصف بالغرام. غادي نحتاجو شويه ديال الشكلاط حبيبات، غادي نحتاجو قبصه ديال الملح، وجوج كيسان ديال الفورس اللي هو الدقيق الابيض، وغادي نحتاجو ملعقه صغيره ديال الخل. وغادي نحتاجو هاد الفوي في الاخير. هنا اول حاجه غادي ناخدو البيض، غادي نضيفو عليه قبيصه ديال الملح والسكر، وغادي نطربو الكل جيدا. ممكن هنا نطربوهم بالكأس ديال العصير حتى هو كيستق به الكاب كيك، ولا الطراب الكهربائي، ولا هاد العجانه. ممكن ديروا اي وحده من هادو اللي قلت لكم. غادي نضيفو هنا الفانيلا، وغادي نطربو الكل جيدا حتى غيتبدل لينا اللون ديال الخليط. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا تغير اللون ديال الخليط. غادي نضيفو عليه الحليب والزيت، وغادي نعاودو نطربو الكل جيدا. هنا كيف ما قلت لكم ممكن ديروه في الكاس ديال العصير حتى هو كيصدق بيه مزيان. هنايا غادي نبداو نضيفو في الدقيق بشويه بشويه ونخلطو بالفوي حتى نكملو الدقيق اللي عندنا كامل. هنا عندنا 2 كيسان ديال الدقيق الابيض. هنا من بعد ما كملت الدقيق غادي نزيد الخل، وغادي نضيفو ملعقه صغيره ديال خميره الحلويات ولا كيس ديال 7 غرام. هنايا غادي نضيفو القرقاع وغادي نخلطو مزيان. هنا ممكن تستغناو على الشكلاط والقرقاع حتى هما كيجيو رائعين، كيجيو خفاف صراحه وكيجيو زوينين بزاف. هنا ممكن تضيفوا اي حاجه، القرقاع، اللوز اللي عندكم، الزبيب حتى هو تيجي زوين. هنا انا غادي نقسم الخليط، واحد غادي نخليه غير بالقرقاع بوحدو، واحد غادي نضيف ليه الشكلاط. هذا غادي نخليه فيه القرقاع بوحدو، وفي الاخر غادي نزيد الشكلاط حبيبات.
وغادي نخلط الكل. كيف ما كتشوفوا معايا الخليط خصو يكون شويه ثقيل باش ما يفيضوش لينا في الفران. هنايا غادي نبدا نعمر في المول ديال الكاب كيك. خصهم يكونوا عامرين، يبقى فيهم غير شويه الفوق. كما كتشوفوا معايا ما عمرتهمش كاملين، خليت غير واحد شويه فين غيتنفخوا. وكنستمروا على هذه الطريقه حتى كنعمروا لي كاب كيك ديالنا كاملين. غنضفوا هادشي اللي طاح لينا فوق المول. انا غادي ناخذ هذا اللي فيه الكركاع بوحدو، حتى هو غادي نفس الشكل. هنايا ممكن اللي ما عندوش هاد المول يديرهم غير في هاد الكويغطات ديال الكاب كيك، حتى هما كيصدقوا غير الشكل ما كيجيش يعني بحال هادو تماما. هنايا كنضيف شويه الشكلاط على هادوك اللي درت فيهم الشكلاط من الفوق باش كيعطيني ديكور زوين. وكيبغيو الوليدات ملي كيشوفوا الشكلاط كيبغيو ياكلوا لي كاب كيك. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا راه درتهم في اللاطه ديال الفرن، والفرن خصو يكون نشعلوه على اعلى درجه حراره ونخليوه يسخن مزيان، وعاد نعاودو نهبطوا درجه الحراره ل 170 درجه، وعاد ندخلو لي كاب كيك ديالنا. خص الفران ضروري يكون سخون، وكنخليوهم تقريبا 35 دقيقه. هنا ممكن ديروهم في هاد المول ديال السيليكون، حتى هما تيصدقوا به صراحه زوينين. اللي عندهم هاد لي مول حتى هما تيصدقوا. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما دازت 20 دقيقه مني دخلت المادلين ديالي للفران راه كيتنفخوا. هانتوما الصوره كتبين لكم. هاد جوج اللي كيبانوا لكم بوحدهم هادو درتهم بلا مول، يعني شفتوهم كيفاش التمر كيصدقوا، غير هما ما كيجوش بحال هاد الشكل ديال هادو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد 35 دقيقه المادلين ديالي تحمروا مزيان وجاو مزيانين، جاو زوينين في الشكل ديالهم. هادو هما اللي ما درتش في المول. صراحه كيجيو زوينين بزاف وكيجيو خفاف. ممكن ما ديروا حتى حاجه فيهم، راه كيجيو زوينين بزاف. ممكن تنسموهم باي حاجه بغيتو، مثلا الليمون، قشور ديال الليمون، ديال الحامض، اي حاجه عندكم. وهنايا غادي نوريكم وحده من الداخل كيفاش كتجي. كما كتشوفوا معايا كيجيو محمرين وزوينين. كما كتشوفوا معايا كيجيو هشاش. وهذا هو الشكل ديالهم من الداخل. وبالصحه والراحه، وشكرا على المشاهده.